بكم مشاهدينا. اليوم رانا بولاية مستغانم في الحصة تاعنا تاع هذا اليوم، ما راناش على الشاطئ، رانا في aqua park. انا ما نطولش عليكم، يلا معنا. السلام عليكم. سي رحمة الله. واش راك لاباس؟ ça va؟ ça va لاباس بخير الحمد لله. واش راك تجوز ال vacances؟ ça va لاباس الحمد لله. كلشي بخير. الى اختاريت aqua park باش تكون اليوم هنا عندك. واه اليوم اختارينا هذا النهار، عجبني. علاش اختاريت aqua park؟ ايه الناس تهضر عليه، هي جيت نشوف. Parce que c'est la première fois تجي لهنا. واه اول مرة جيت لهنا، واه c'est la première fois. علاش اختاريت aqua park وما رحتش la plage؟ La plage كنت نروح بصح ماشي ما parce que tout le temps في البحر. انا بروحي راني نسكت في la côte، فاهم؟ راني قدامي البحر la plage وكاع، ما جيت لهنا بغي نشوف الحالة كي دايرة. حبيت تشونجي شوية. نبدلو شوية الجو. عجبتك الحالة هنا؟ لا باس كلش مليح، كلش غاية، l'accueil كاينه، استقبلونا الناس، عجبونا في الحق، ما خصنا والو، كلش bien. جايك وحدك ولا مع الدراري؟ لا راني جاي en famille. واه عجبهم الحال؟ كلش عجبهم، لا باس. و le prix ça va؟ Le prix؟ Le prix raisonnable مليح، ça va. انت وما بغيت، ça dépend. لا كنت en famille يديروا لك remise، لا كنت وحدك عندهم كل حاجة واش عندها. بما انك من ولاية مستغانم كما قلت لي، تقدر تحكي لنا شوية على مستغانم؟ يعني مستغانم لا باس فيها، لا باس بها، مليحة مستغانم pour les étrangers اللي هم تعجبهم. شكون هما الناس اللي يجيو لها بزاف؟ يجيو من الصحراء بزاف، كاين الجزائر، كاين قسنطينه، كاين la plupart تاعهم من كيسموها من الصحراء. واش هي الحاجة المشهورة في مستغانم؟ Les plages. زعما الانسان كي يجي لهنا واش هي الحاجة اللي زعما يعرفها على مستغانم؟ Surtout يعرفوا les plages، surtout يجيو على les plages يفوتوا les vacances، ما كاينش حاجة اخرى parce que c'est la côte عندنا هنا. كاع les étrangers اللي راهم يجيو. هذه les plages في الصيف، بصح في المشتا كيفاش؟ في المشتا، شوف في المشتا presque فارغة، ما عندناش زعما في المشتا ما كانش، surtout الصيف، من الربيع للصيف كاين، بصح في المشتا ما يجيوش. لا ما يجيوش، قليل وين يجيو، قليل. واه الفنان المعروف هنايا. نعم؟ عندكم فنانين، الفنان معروف، تقدر تعطينا فنان معروف هنا؟ ما نعرفش انا الفنانين بزاف هنا، ما واحد زعما الفنانين بزاف كاينين، الشعبي هذا ما كان ما تذكرنا شوية. زعما ماشي زعما فيهم بيا، ما نعرفش انا كيفاش، فاهم؟ ما الراي ما الشعبي ما تخرج الولايات واحدة اخرى ولا غير هنا في مستغانم تجوز ال vacances تاعك؟ Souvent نروح للجزائر، وهران presque رانا فيها، parce que ماشي بعيد علينا. هي قريبه لكم؟ قريبه، وهران قريبه 90 كيلومتر. وهران فن ومستغانم فن، وكل ولاية كل وحده وزيها. واه كل وحده والزي تاعها. كاين شحال من شاطئ هنا كاين في ولاية مستغانم، مش في ولاية مستغانم، يعني ولاية مستغانم ككل بدوائرها وكلش. كاين انا نحسب لهم كاع واش كاين، غادي نجيب لك من عندنا من مشعيبيه، كاين ويليس، كاين كاب ايفي، عندنا الصخرة، عندنا لحد الان راك داير خمسة. كاين bon كانت كاينه هنا سيد المجدوب، كانت واه كاين سيد المجدوب، سيد المجدوب كاين سالامان، كاين سالامان قدامها كاين la crique، première crique la deuxième crique، وكاين صابلات، وكاين قدام ما بين كاين ستيديا، ما بين entre-temps ما بين ستيديا وريعه كاين une autre plage ثاني، وكاين ستيديا، كاين بوروبول، كاين كاينين les côtes بزاف. لحد الان راك داير 10 تاع les plages. شحال كاين شاطئ مهيأ؟ يعني كاين شحال من شاطئ مهيأ؟ كاين 16 شاطئ هنا متواجد بولاية مستغانم، هذه معلومة. وكاين 32 شاطئ، كاين 32 شاطئ. كاين اللي زعما مسموحين وغير مسموحين. واه، كاين اللي الناس تروح، كاين اللي الناس ما تروح. كيما bon، Salamandre، c'est parce que كاين une plage. المعروفة هنا هو Salamandre وال Sablettes. معروفة هي Sablettes، ومين تقول مستغانم يا Sablettes ولا Salamandre، فهمت؟ مين تقول لهم تروح n'importe qui، زعما اللي كاع les wilayas اللي تروح لهم تقول، يقول لك مستغانم معروفة ب Salamandre، مستغانم معروفة ب Salamandre، les Sablettes، ما يعرفوش حاجة اخرى. الناس تجي ل Salamandre. واه. اعطينا كلمة للمشاهدين. Bon، نشكركم ونشكر الاذاعة تاعكم الشمس، ونشكر كل احبابنا وكل الناس اللي راهم حاضرين معنا، والحمد لله ورانا فوتناها لاباس، وهذه هي. السلام عليكم. سلام. خويا، ça va؟ لاباس الحمد لله. راك نجوز belle journée هنا واقيلا. اه، راني عندي سما دخلت غير اليوم وكنت ناوي نعقب يومين، بصح عجبتني بزاف، راني درت programme باللي نعقب سمانه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. من اي ولاية؟ انا من ولاية المسيله. المسيله، ما جينا لهنا. اه، من المسيله جيت هنا. في هذا aquapark باش جيتي لهنا؟ كلش، parce que علاه سمعنا وشفنا في فيسبوك باللي هذه البلاصة en famille، راك فاهم كيفاش؟ عجبتني، سما عجبتني في كلش عجبتني. يعني وشنو par فيسبوك وخيرت تجي لهنا انت و famille؟ par فيسبوك وجيت هنا وسقسيت وعجبتني بزاف، هذه هي. علاش خيرت aquapark وما رحتش les plages؟ Parce que هذه قالوا لي باللي هذه en famille، وعجبتني كانت en famille، هاك غير الاولاد اللي راهم يلعبوا هنايا. جبت ولادك لهنا وراك مريح؟ جبت ولادي وعجبتني بزاف، مليحة بزاف. كيما كاينش هادو في سطيف، هادو كيما هكذا الطالب. ما خصنا في سطيف، خصنا وحده في سطيف كيما هذه، خصنا بزاف وحده. سطيف عندها كلش، شنو خاصنا؟ عندها لقطة كيما هذه، عجبتني بزاف، الله يبارك. هذه هي الحاجة اللي مشهورة في سطيف كي نجي لها انا. واش هي الحاجة المشهورة في سطيف؟ انا عندنا parc مون باهي بزاف، فيه كلش، فيه ال jouets، فيه وين تشري supérette، كلش فيه. واللي بينهم والمعالم السياحية؟ السياحة ما عندناش. ما عندكمش معالم سياحية؟ ما عندنا والو احنا. فواره هذه. فواره برك، سما فواره ما حاجة صح فواره، بصح ما كاينش اللي يجي على جالها. كي يقعد واحد عقب بلاصة هكذا يعقب ليها. يعقب ليها. هذا مكان يا. هذه بنتها تاعك هذه؟ لا لا، هذه نسيبتي. وليدي اسحاق. قولي لنا كاش حاجة. قولي لنا كاش حاجة. شنو بابا؟ قولوا له مليحة، قولي له مليحة. قولي له مليحة. قولي له بابا مليحة. باي بيلو. ديروا باي باي. راه فرواح. احكي مع بابا. قولي كاش حاجة، قولي كاش حاجة. واش عجبك هنا في aquapark؟ واش عجبك؟ واش عجبتك؟ عجبتني la piscine. La piscine، زيد. وعجبتني هذيك الزحليقه تاع la piscine. زيحه زيد. زلقتي ولا ما زلقتيش؟ اه. زلقتي ولا ما زلقتيش؟ زلقت. وثاني واش درتي؟ واش درتي ثاني؟ ودروكا كنت نعوم في هذيك la piscine. تعرفي تعومي؟ ايه. واش تقول للمشاهدين؟ واش نقول لهم؟ يعني حاجة الله يبارك ما شاء الله، وشنو نقول لهم؟ يستحفظوا بها برك، حاجة الله يبارك، زيادة فينا في الجزائر حنايا. ماذا بينا السياحة تاعنا؟ والله غير ماذا بينا تطور خير من نخرجوا برا، وهذيك تونس وكاع. انا تونس رحت لها غير خطره واحدة وراني لاباس عليا ونقدر نطلع حتى لماليزيا، وسما راني خدام عند روحي وتاجر. وشنو نحب؟ نكتب دراهمي هنا، نحب نعيش هنايا، ندعم الجزائر، ندعم. دوكا par exemple هنايا دخلنا هنايا ب 500,000، انا نمد هنايا زيادة فيا، يطوروا لي في الجزائر. علاه؟ هاو الشط هنايا، ال manège، كلش كاين هنايا. لا نطلع لتونس هنايا فيها الموسيقى هنايا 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 هنايا، وين تروح الشعب مخلطه، ودير compromis تقعد بالنص نهار وانت عند تاع الحدود. واش اللي خصنا باش نوليو خير من تونس؟ رانا خير منها، ما خصنا والو، ما خصناش حتى حاجة. تونس اللي عينو راح يشطح ولا ما على باليش وين يروح فما. صح، mais حاب يجي يتنزه ويجيب la famille تاعو يجي هنايا، ما عندوش وين يروح. تحية بلادنا، تحية الجزائر. والله رب صحتكم، الله يجازيكم. C'est trop bien à C'est trop bien, il y a plein de toboggans, ils sont trop bien. Moi je dis à ceux qui viennent pas, bah venez, c'est bien, c'est trop bien, voilà, c'est trop trop bien. Qu'est-ce que tu as fait aujourd'hui? Moi je vais tous les toboggans, je suis partie aussi dans la piscine à vagues. Il y a beaucoup de choses quand même à faire, il y a aussi le kayak et il y a le mini-golf. Ouais. Et il y a un concours, il y a des concours des fois qui s'organisent. Par exemple là il y avait un truc où on tirait des fléchettes. La différence peut-être c'est que en Algérie ils sifflent beaucoup alors qu'en France ils sifflent moins. Parce que en France il y a plutôt des trucs, des feux rouges, feux verts. Mais c'est bien quand même, après c'est la même chose on va dire. البلاصة عجبتني وأنا راني حابة نقول بلي هذه البلاصة هايلة. C'est bon لاباس. دوكا واش عندكم؟ عندنا jeu عبارة عن water-polo، يعني بالتفسير تاع handball داخل piscine. يديروا deux équipes ويلعبوا بها. يعني نديروا deux équipes ونعملوا 5 بيوت، نقلبوا l'équipe نديروا changement، والرابح نديروا له une surprise والخاسر نعملوا له surprise. خبرني قبل. يعني والله خلوها surprise. خليوني خبروها خلوها surprise، خليها هكا surprise. هيا OK باش نبداو. هاي واش راك واجد باش تلعب؟ واجد شيخ. راح تربح ولا تخسر؟ نربح bien sûr نربح. Toujours ال noir هما اللي انت هو l'attaquant تاعهم. لا l'attaquant راه. انت gardien قالوا لي. انا défenseur. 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 يعطيكم الصحة. واش خويا ça va؟ مولف تلعب هذا ال jeu؟ Là, la première fois, mais on va se débrouiller. Ouais, on va jouer, on va essayer de gagner là. Et voilà, tout va bien. AZ, vraiment, c'est un bon truc ici pour l'Algérie, tout pour Mostaganem. Un endroit accueillant avec plein d'animations. Je le recommande à tout le monde. Et voilà, merci à vous tous. Merci. Vive l'Algérie. Vive l'Algérie. نشكروا AZ على هذا الافتتاح اللي داروا، و vraiment حاجة ما شاء الله ما شاء الله. ماذا بينا هاد les zones touristiques هكا partout يكونوا كاينين في الجزائر، ماذا بينا تكون كاينه في الوسط، في الشرق وفي الغرب، parce que ما الجزائر كبيرة و c'est-à-dire فيها عده منشآت، فيها عده شواطئ. ماذا بينا c'est-à-dire علاش الناس تروح لتونس، علاش يروحوا المغرب؟ ماذا بينا الجزائر كبيرة وواسعه، ماذا بينا يديروا c'est-à-dire يحلوا كاع هادو les complexes وحاجه شابه. وتحية الجزائر ان شاء الله، وبارك الله فيكم و merci. Vive AZ. حاجة شابه داروها الله يبارك ما شاء الله. انا جاي من الوهران، ça fait plaisir. الله يبارك، ça fait plaisir زعما استقبال مليح en famille، زعما كلشي 10 على 10. 10 على 10. واش راح تلعب اليوم انت؟ غادي نلعبوا ال volley ان شاء الله نربحوا ان شاء الله. مع واش راح دير؟ راح دير attaquant ولا défenseur؟ Attaquant attaquant. راح تماركي؟ مش عارف والله ماني عارف. حنا ولا يعطيوك طريحه؟ لا ما يعطوناش طريحه ان شاء الله. عندي les défenseurs شابين راني جايبهم، كاين les défenseurs شابين. صح روحك ان شاء الله. بركة. وانت راح تلعب ولا واش؟ لا ما تلعبش. تحيا l'Algérie. راه محقرينك خويا. مشاهدينا كما راكم تشوفوا هنا كاين بزاف د les jeux هنا في Aqua Park، وراني نلعب انا ثاني وراح نربح ان شاء الله. مرحبا بك. هذه لعبه الجواب، هذه لعبه ال flèche. كيفاش راح نلعب؟ Bon, le règlement عندك في ال vert 25، في الروج 50، لهنا triple ولهنا ال double. كي نربح واش يصرى لي؟ نربح نديروا لك cadeau عجيب، ندوكم معنا لتونس. ان شاء الله. استنى استنى استنى، نجيب zéro ندوك la piscine direct. عودة عودة عودة. 8 fois 3 24 points. Bravo bravo، يعطيك الصحة. مشاهدينا، معنا le chef animation فريدي، مرحبا بك. مرحبا بكم، مرحبا بكم في l'Aqua AZ الخروبه. تقدر تحكي لنا شوية على l'aquapark هذه؟ Bah exactement، احنا نديرو كيما نقولوا شغل الدور وانتم l'animation. On commence le mat de 10h jusqu'à 17h30. On a un programme à fixer. Bah, on a trois programmes différents. Ça veut dire on a un programme week-end de jeudi, vendredi, samedi, un programme. Après de dimanche, lundi, un autre programme. Et de mardi, mercredi, un autre programme. Et on a un programme fixe pour les enfants. Ça veut dire نديرو شغل gymnastique, yoga, gym aquatique, l'aérobic, zumba, le jeu de fléchettes, le water-polo, le ping-pong. وعندنا برشا برشا des jeux pour الصغار والكبار وكلش. وشكون هما اللي يجوا هنا بزاف؟ Bah اللي يجوا كاع من الجزائر كامله، يجوا من Alger، يجوا من وهران، من مستغانم، من البقايع اللي قراب لهنا زاد يجوا. واش يعجبهم الحال هنا كي يقولوا؟ واش يقولوا؟ Normalement ça fait presque تو 2 semaines ils sont satisfaits. اللي يجي يعاود، عندنا برشا كليونات déjà يجي premier jour، dans 2 jours يزيد يعاود، يقول لك عجبتني. On dirait il est fort, ça veut dire pour l'animation، في الجو وعاد كل شيء. و normalement de vendredi prochain، هذا vendredi غدوه، باش نولوا نفتحوا في الليل. Ça veut dire نحلوا توليو تخدموا صباح ولا عشيه؟ Exactement، نولوا زاد نحلوا في الليل من 9 معناتها من 21 jusqu'à minuit. Ça veut dire شغل نديروا dîner gala، نديروا l'animation مثلا موزيكا، نجيبوا des troupes musicales، ونحاولوا نكونوا الحرفاء سعداء معناتها بال service هذا. ان شاء الله نكونوا موافقين في الخدمة هذه. بالنسبة les prix مساعدينهم شويه؟ Bah bien sûr, un prix valable pour les familles وكل. يعني اي واحد يقدر يجي يجوز النهار ديالو هنا؟ يجي يكون يجوا كي يحبوا يجوا. Déjà تو بدات on commence petit à petit بعد الباك. ان شاء الله دوبا في الباك باش يولي الغاشي بزاف، معناتها كيما تقولوا انتم 1000 1300 ان شاء الله. يعني شفت واحد les jeux كنتو ديروهم، تقدر تحكي لنا على les jeux هادو؟ Bah bien sûr، كيما قلت لك احنا في les jeux مثلا نجيبو participer les gens avec nous، واللي gagne نعطوه un cadeau, un offre, je sais pas, un dîner ولا un ticket pour l'autre jour، فهمت كيفاه؟ معناتها عندنا plusieurs jeux. Même زاد نديرو les jeux de tombola, par exemple le tirage de tombola، نديروهم les tickets و avec les numéros, tirage au sort، كي تصور نعطوه un cadeau زاد، un vrai cadeau. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راك الحال؟ Ça va، لاباس؟ رحمة ربي. اي ولايه؟ انا من مستغانم. من ولاية المستغانم. مستغانم، est-ce que c'est la première fois انت تجي لهنا؟ C'est la première fois، راني جايب الدراري وجاي لهنا. واش عجبك هنا؟ الحمد لله، في الحقيقة من ناحية l'organisation c'est très bien organisé. من ناحية la sécurité فاني تخلي قشك، تخلي صوالحك وتروح، ما كاش اللي يضربك. اشتهو كاين un petit peu de شنو هي la difficulté؟ راك لازم tu payes. Parce que c'est normal, le prix مليح شويه. Le prix normalement pour الدراري c'est abordable pour 1000 دينار. الحق في ال début في الحق j'ai eu un problème معاهم في الدخلة parce que normalement واحد داخل جايب ولادو ماهوش غادي يعوم ما يخلص. هما لا، tu dois payer، لا بغات تعوم ما تعومش. ايام من هضرت مع l'administration، في الحق ils étaient compréhensifs، داروا 1000 دينار، قال لك pour دير 1000 دينار pour tout le monde. ايوا ça va، الحمد لله يا ربي. Ça va bien، خير ما بلايص واحد اخرين تروح. Bien sûr، هنا كي تروح en famille وتكون هكا محظي ومن الاخر، ça fait plaisir. بصح علاش اختاريت l'aquapark وما رحتش la plage؟ La plage راك تعرف كي راهي دايرة les plages تاعنا، راك شفت كي راهم دايرين. Vraiment لو كان لازم لك تدي la journée كاملة في يدك، ايه تزيد مصروفك، تزيد صوالحك. Au moins aquapark اللي تخسروا aller-retour ولا تخسرها في aquapark وتجيب ولادك قدامك. بالنسبة للماكله كيفاش راك دير؟ بالماكله انا راني نسكن juste à côté، c'est pour ça que سهله، يجوا لهنا كي يكملوا يروحوا لدارهم ياكلوا في دارهم. C'est bien, c'est Au moins moins de frais. حاجه، راح نعطيك سؤال ثقافي. سؤال ثقافي تاع اليوم: شحال كاين من شاطئ هنا في ولاية مستغانم بالدوائر تاعها وكامل؟ شحال كاين من شاطئ؟ كاين normalement شواطئ مستغانم كاين زوج، كاين Sablettes، كاين ثلاثه، كاين Sablettes، المجدوب والصلامه. بالنسبة اللي كاين ويليس، كاين بوسكي. بوسكي غير بوسكي وحدها فيها trois plages. ويليس y a trois plages. عين سيدي الخضر عندك deux plages، عندك سيدي الخضر Petit Port وعندك الكاف الاصفر. عندك 10. 10. عندك فاني شق الكاف الاصفر كاين واد الرمان، عندك عين ابراهيم، عندك من بعد تطلع غادي كاين الخضراء، الخضراء عندك سيد العجال، ومن بعد عندك المحادنيه، ومن بعد عندك تزيد لقدام عندك سيدي عبد القا، ومن بعد تزيد عندك بحارة، بحارة عندك بحارة 1، بحارة 2، بحارة 3، ومن بعد عندك الدشريه، c'est la limite داخله في 02. 23 الحاج، بصح مازال باقي. الا كاش هاك مازال سيدي منصور، مازال وريعه، مازال ستيديا، هادو هم. قريب قريب قريب. هادو اللي هادو هما اللي تعرفهم. هادو اللي مع اللي كاين الحاج، كاين 32 شاطئ هنا على مستوى ولاية مستغانم. كاين اللي مازال ما زرتهمش. هما انا هذه الجهة منا قاعد اربعه، الجهة منا مانيش. الله يعطيك الصحه، بارك الله فيك. الله يبارك فيك. قول لمشاهدينا. يا خويا قول للمشاهدين كما يقول لك يفوتوا صيف نظيف، يكونوا عقلانيين في التحواس تاعهم، في التفكير تاعهم، هذا ما بارك الله فيك. الله يبارك.